اخوان السلام عليكم، ديما معكم خوكم اشرف، فيديو جديد ومعلومه جديده. كاينين الدراري كيتكوانسا لهم ال démarreur. ال démarreur فاش كيورك على bouton start كيسمع واحد الصوت ما هواش، ولا كيتكوانسا ليه ال démarreur في مرة ما كيبقاش خدام. المشكل فين كيكون؟ المشكل كيكون في هادو اللي كيكونوا هنايا، حيت العيار كيشد، كيكونوا هنايا في هاد الحفاري اللي هنايا، كيكونوا ثلاثة ديال البيغان والرسولات. هما راه جبدناهم بزاف، جبدناهم باش جبدوا لينا مع الصدا وداكشي. هو الانسان مرة مرة خصو يدير الزيت لهاد البلاصة هادي، يدير قطيرات الزيت. حليتي شي مرة هكا بدلتي la Red Bull ولا شي حاجة، قلب معاك هاد les galets ودير لهم قطيرات الزيت. هما راه كيتباعوا، راه خديناهم complet، ها هما، ما يهمش الماركة. المهم ها هما الاخوان كما كتشوفوا، ها هما، بلاتي نجبدوهم هنا. ها انتم الاخوان، ثلاثة د الرسولات، ثلاثة د الباكات، ثلاثة ديال التيوات. كيفاش كيركبوا ساهلين، انا نوريكم كيفاش. بالنسبة لطريقه التركاب راه سهلة، ماشي شي حاجة. غتاخد ال ressort كما كتشوف، غادي تاخد هادي ديالو، ها هي، كتدخلها هنا الوسط، ساهله. وتجي وتخشيها في هاد الواد. ال ressort هو الاول، كتجي عندك بهاد الطريقة هادي كما كتشوف. دوزو عليهم كاملين، غنديرو لهم نفس العملية. تشد هادي هادي هكا كما كتشوف. بعض الخطرات كيكون المشكل هنا في ال plein disque هنايا ديال ال volant. هذا راه كيتحيد، هذا راه كيتباع complet، هذا راه كيتحيد اللي كيكون لاصق في ال volant. هاد la partie كيدير شي 30 درهم وقيله. هذا تا هو ممكن تاخدو جديد الا لقيتيه هنايا بحال تفرقع لك، بحال تحل بلاصة الباكات، كيبان لك بحال تنفخ، ما بقاش niveau واحد، كيبقاش عندك هنا ال niveau واحد، كيكون منفوخ من واحد الجهة، ولا يكون الموتور دار شي retour ولا شي حاجة، بحال كيتفرقعوا دوك الباكات بالرجعه للموتور. صافي كدير هكا، الطريقة سهلة كيف وريتكم. تكمل نفس العملية، بقات بلاصة واحدة حيت كاينه ثلاثة. ها نتوما الخوت، كتدفع بيدك كما شفتوا. دابا مرحلة ال bague شنو غدير؟ غتاخد شي طورنوفيس صغير، صغير كيما كان، ولا موس، ولا المهم اللي عندك. كنوريك انا هاد الطريقة كيفاش، نتمنى تكون واضحة. وكتدفع، كتمشي لهداك اللي درتيه، ها هو شتيه، كتدفعو، كتجيب ال bague ديالك وكتدخلو عادي. ها هو دخل، شتيه. دابا تا الضربة ولات قاصحة، الرسولات جداد شوية غنديرو لهم الزيت، غندورو معاهم نفس الطريقة. كتشد هذا كما قلنا، كتدفعو حتى كيدخل في الحفرة ديالو هكا، وكتجيب ال bague ديالك وتطلق. ها هي، كتاكد بلي كلشي مزيان. عاوتاني بقات لنا وحده. هاد البيكان هادو مع الرسولات ديالهم كيديروا 20 درهم، يعني ماشي شي حاجة. الا سمعتي شي صوت في الموتور من الاحسن توقف، ولا كنعكس لك ال démarreur ولا شي حاجة، ما تمشيش، ما تغامرش وتبقى غادي بالموتور هكاك. من الاحسن تصاوب، لان هذا المشكل يقدر يكوانسي لك الموتور، يبقى يدور حتى تكوانسا ال volant مع ال plein disque ويتبلوكا لك الموتور، تيسحابك كاع لصق. وراه غير هذا المشكل هذا اللي بسيط، حتى كيبان لك بسيط، ولكن راه يقدر يدير لك شي كارثة ما هياش. ها انتم الاخوان هكا، جيبوا شوية الزيت، غير شوية، هي في السورانك عندي هنا، دير لهم واحد القطيره، دخل معاهم الزيت نيت هكا. العملية تا هنا غادي تحرك نفس الطريقة، حيت هادو الا مشاو تنشفو كيكوانسيو. انا كندير لهم الطريقة ديال الزيت، كيبقاو ديما، هما راه تلقاهم في الموتور عندك ناشف الا حليتيه، ولكن الاحسن دير الزيت باش هذاك ال ressort ما ينشفش. بحال دابا هادو خرجناهم بالسيف، كانوا يابسين. ها انتم يا اخوان، ما جبدناهم غير بالسيف، شوف جبدناهم وشحال حنا مطايفين معاهم باش يخرجوا. هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.